السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لمتابعي قناة المنتدى الطبي. في هذه الحلقة سنتحدث عن أسباب وعلاج تكيس المبايض، وقبل تناول هذا الموضوع يرجى من حضراتكم الاشتراك في القناة ووضع إعجاب كي ينتشر هذا الفيديو وتعم الفائدة والدال على الخير كفاعله. تكيس المبايض من أكثر حالات اضطرابات الغدد الصماء شيوعًا عند النساء في سن النشاط الهرموني، أي في سن الإنجاب. طبعا السبب الرئيسي هو اضطراب هرموني بين هرمونات الأنوثة وهرمونات الذكورة، مما يؤدي في ارتفاع في نسبة هرمون الذكورة، وهذا هو السبب الرئيسي لحدوث تكيس المبايض، وبالتالي يعيق عملية انطلاق البويضات من المبيض بشكل منتظم، ويؤدي إلى ارتفاع طبعا في هرمون الأندروجين الهرمون الذكوري، ويؤدي إلى انقطاع الطمث. ويتم تشخيص تكيس المبايض عن طريق صورة الألتراساوند، الصورة الفوق صوتية، للتأكد من وجود هذه الأكياس، خلينا نقول، الموجودة في المبيض، وطبعا عن طريق فحص الدم الذي يبين زيادة في نسبة هرمون الذكورة. طب ما هي الأعراض يا دكتور؟ ما هي أعراض تكيس المبايض؟ أولا، ظهور شعر على الوجه عند السيدات بسبب زيادة في هرمون الأندروجين، يؤدي إلى العقم، يؤدي إلى تخفيف في الشعر وتساقط الشعر، تضخم في الصوت، ظهور حب الشباب، زيادة في الوزن وتراكم الدهون في منطقة البطن. وهنا سنتطرق أكثر ونبين أكثر في هذا الموضوع. وأيضا والأخطر هو مقاومة الأنسولين، أي أن السيدة المصابة بتكيس المبايض أكيد لو عملت فحوصات سيثبت أن عندها مقاومة الأنسولين. حقيقة قبل أعوام وقبل فترة كانوا يعتقدوا أن مقاومة الأنسولين هي عبارة عن أعراض، يعني نضعها في أعراض تكيس المبايض، لكن بعد الأبحاث الجديدة والتوسع في عالم الطب ثبت أن مقاومة الأنسولين ليست أعراض، بل هي السبب الرئيسي في تكيس المبايض. فإن مقاومة الأنسولين، وحسب آخر الأبحاث، تبين أنه المسبب الرئيسي لمتلازمة تكيس المبايض. وطبعا كان العلاج قبل فترة من الزمن بمعالجة هرمونية وتنظيم الهرمونات للسيدات كي يتم التخلص من تكيس المبايض، لكن بسبب هذا البحث المهم والخطير، وأن مقاومة الأنسولين هي السبب الرئيسي في تكيس المبايض، إذا فالتركيز سيكون في المقام الأول على معالجة مقاومة الأنسولين. فإذا تم معالجة المسبب الرئيسي أي مقاومة الأنسولين، يتم علاج تكيس المبايض. طبعا قالوا لا علاج لتكيس المبايض، هذا قبل فترة طويلة من الزمن، وقالوا يمكن علاجه عبر الهرمونات ومثبطات إفراز هرمون الأندروجين الهرمون الذكوري، وقالوا أن أسبابه وراثي، وسبب أيضا بسبب نمط الحياة وتغير نمط الحياة. ولكن بعد أن تمكن الأطباء من ربط ظاهرة مقاومة الأنسولين على أنها السبب رقم واحد في حدوث تكيس المبايض، أصبح هنالك أمل كبير في علاج هذه الحالة والشفاء التام إن شاء الله. إذا مقاومة الأنسولين تعني أن هنالك كمية كبيرة من الأنسولين موجودة في الجسم، والجسم يقاوم هذا الأنسولين. بالتالي فإن هذا الأنسولين الكثير الموجود بكميات كبيرة داخل الجسم، هذا يتسبب في زيادة إفراز هرمون الأندروجين الهرمون الذكوري، الذي يتسبب في كل هذه الأعراض في تكيس المبايض. فمفتاح السر يا سادة هو تقليل مقاومة الأنسولين كي يقل إنتاج هرمون الأندروجين. طيب، هل هنالك مثلا اللي عنده تكيس مبايض هل يعمل فحص معدل سكر بالدم؟ طبعا أكيد، لكن المهم عندنا هو عمل فحص لمعدل الأنسولين، إفراز الأنسولين، هذا يتم بإشراف طبيب. طبعا الدهون التي موجودة في منطقة البطن، هذه الدهون تتسبب في عدم انتظام هرموني وعدم انتظام في نشاط المبايض،
ومن أسباب هذه الدهون قلنا مقاومة الأنسولين. إذا يعني ظهور أكياس في المبيض، وهذا يعني سبب تسميتها بتكيس المبايض، يؤدي إلى عدم انتظام في الدورة الشهرية، في زيادة في الوزن، ظهور حب الشباب. ولعلاج تكيس المبايض طبعا احنا في هذه الحلقات والقناة الطبية نحاول تقديم نصائح طبية، وأيضا يعني الابتعاد قدر الإمكان عن الأدوية. فالأدوية يعني لا نستخدمها كثيرا في هذه القناة الطبية، بل مكملات غذائية ومواد ونصائح ومأكولات تساعد في علاج هذه الحالة. الطرق الطبيعية لمعالجة تكيس المبايض: نظام غذائي سليم، ويستحسن مراجعة الطبيب قبل البدء في النظام الغذائي كي يصف النظام الغذائي المناسب لجسمك بناء على الوزن وعوامل أخرى يحددها الطبيب. الإكثار من تناول الأكل الصحي مثل الخضار والفواكه. الصيام المتقطع فهو الحل السحري في تقليل مقاومة الأنسولين. وطبعا بعد أن بينا أن مقاومة الأنسولين هو السبب الرئيسي في تكيس المبايض، إذن يعني العلاج يكون تقريبا مثل ما ذكرنا في حلقات سابقة عن الصيام المتقطع وعلاج مقاومة الأنسولين. تجنب المشروبات الحاوية على مادة الكافيين مثل الكولا والقهوة، واستبدالها بمشروبات صحية مثل الشاي الأخضر والزنجبيل. تناول الأطعمة الحاوية على البروتينات والألياف لتحسين عملية الهضم وتقليل طبعا مقاومة الأنسولين. تناول الأطعمة المضادة للالتهابات والمضادة للأكسدة مثل زيت الزيتون، الطماطم، والأغذية الحاوية على معدن الحديد مثل براعم البروكلي والسبانخ، وأيضا البيض. حمية غذائية مشابهة لحمية مرض السكري، ستجد حلقات موجودة في هذه القناة عن الحميات الغذائية التي تساعد في تقليل مقاومة الأنسولين، وأيضا يعني الحميات الغذائية التي يعني ليس فيها سكريات ونشويات وكربوهيدرات، فهذا يسبب مقاومة الأنسولين. العلاج بالأعشاب: أولا بذور الكتان. بذور الكتان ممتازة جدا في علاج تكيس المبايض، فملعقتين من بذور الكتان مطحونة يوميا ومعلقتين من زيت الكتان يمكن وضعه على سلطة أو يعني بالطريقة التي تروها مناسبة، لكن المطلوب معلقتين بذور كتان مطحونة ومعلقتين من زيت الكتان. فهذا يحوي على مضادات للأكسدة وأوميغا 3، وأيضا يقلل من الدهون في منطقة البطن المسببة في تكيس المبايض. أيضا الريحان يقلل السكر في الدم، ويقلل الزيادة في الوزن، ويقلل من الكوليسترول الذي يسبب في إفراز أو إنتاج هرمون الأندروجين. فالريحان مفيد جدا ويقلل طبعا من التوتر. العرق سوس منظم للهرمونات ويقلل مقاومة الأنسولين. أيضا الجينسينج الهندي أو ما يسمى بكرز الشتاء، هذا يساعد في تنظيم هرمون الكورتيزول وبالتالي تقليل مقاومة الأنسولين، ويقلل من الالتهاب وأعراض تكيس المبايض، ونظرا لأنه مضاد للأكسدة فيقلل من الالتهابات داخل المبيض. وأيضا جذور الجينسينج فهي تقوي الإباضة وتقلل من الكوليسترول وتقلل مقاومة الأنسولين وتسرع من التوازن الهرموني. المكملات الغذائية: طبعا الهدف من المكملات الغذائية تنظيم إفراز الهرمونات وتقليل الالتهابات الناتجة عن تكيس المبايض والتخلص من مقاومة الأنسولين. ففيتامين ب يزيد من الخصوبة ويقلل مقاومة الأنسولين، كذلك فيتامين د وزيوت أوميغا 3 التي تقلل من الدهون خصوصا في منطقة البطن وينظم الدورة الشهرية. الكركم يخفف من التكيسات في المبيض ويقلل من مقاومة الأنسولين. وأخيرا القرفة تقلل مقاومة الأنسولين وتنظم إفراز الهرمونات، مما يقلل من آلام الدورة الشهرية وينظم فترات الحيض عند السيدات. طبعا هذا كل شيء، لكن أكرر السبب الرئيسي في تكيس المبايض وهذه الأعراض التي تحدث عن تكيس المبايض هي مقاومة الأنسولين.
فإن تم علاج مقاومة الأنسولين عبر الحميات الغذائية، وطبعا في حلقات ذكرنا في هذه القناة يمكن متابعتها عن مقاومة الأنسولين والحميات الغذائية، هذا بالمحصلة سيؤدي إلى علاج تكيس المبيض لأنه هو السبب الرئيسي. في الختام أشكر لكم متابعتكم وأرحب بأسئلتكم واستفساراتكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة كي تعم الفائدة ونساهم معا في نشر الوعي. شكرا لكم وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.